الله الرحمن الرحيم. في البدايه احب اشكر الاستاذ الدكتور ابراهيم حمداوي على الدعوه للمشاركه في المؤتمر التاسع لجمعيه المريض للامراض الصدريه، وشكرا اساتذتي على المنصه وشكرا سعاده الوزير على التقديم. وان شاء الله هنتكلم النهارده عن البيدياتريك سودو ازمه. هو دكتور دسوقي هيغطي ان شاء الله الازمه كلها بالعناوين بتاعتها. انا هتكلم بقى عن الازمه ميميكر او الازمه ماسكارين، يعني امتى الكوف والميزيس والديسنيا تبقى سببها حاجه مش ازمه، سودو ازمه سندروم. هو زي ما حضراتكم عارفين ان الكوف والميزيس والديسنيا دي كومن سيمتوم او كاردينال سيمتوم للبرونكيال ازمه، ويعني بالتالي ما ينفعش نشخص ازمه من غير تشست ويز وبرزيستنت كوف. وطبعا التشخيص في الاطفال هيبقى تشالنجينج جدا عن الكبار، لان الطفل مش هينفع يعبر، ما بيعرفش يعبر عن السيمتومز بتاعته. تملي البيرن بيوصفوا اي سيمتوم عند العيان على انها ازمه او حساسيه، وتملي سؤال بيبقى مورطهم جدا، هو ابني عنده حساسيه ولا لا؟ عشان كده هل الازمه اوفر دايجنوز؟ هل احنا بقى كفيزيشن بنشخص الازمه كتير في العيانين دول؟ ده سؤال مهم قوي نجاوب عليه، لان وجدوا في البريفيس ستاديز ان الازمه اوفر دايجنوز تقريبا في 1/3 اوف ذا تشيلدرن. عشان كده مهم قوي ان احنا نحط الكود بتاع جاكسونز اللي بتقول نوت اول ميزيس ار ازمه، مهمه قوي. طب ليه الانفانت بيويز او عندهم بريدisposition ان هم يبقى عندهم ويزز اكتر من الكبار؟ علشان الاير ويز سموث ماسل في الاطفال اقل بكتير من الكبار، الكاليبر بتاع الاير ويز في الاطفال اصغر، وبالتالي بما ان الكاليبر اصغر هتبقى الاير وي ريزيستنس اعلى، التشست وول كومبلاينس بتاعهم برضه عالي، فبالتالي بيعمل ده ريزيستنس على الاير ويز. الديافرام نفسه انسورتد في الثوراسيك كيج ات هوريزونتال ليفل، فده برضه بيقلل شويه الكومبلاينس بتاع التشست وول واللونج انفليشن. فعندنا حاجات كتيره قوي في الاطفال ممكن تبريدسبوز التشيلدرن ان هم يجي لهم ريكارنت ويز. طب السؤال بقى اللي احنا محتاجين نجاوب عليه، هل الطفل ده عنده ازمه ولا دي سودو ازمه؟ مهم قوي نجاوب على السؤال ده. بيجي لنا كتير قوي اطفال واخدين برونكو دايليتور وستيرويد ومش عارفين ده هو ازمه ولا ده سودو ازمه. عشان كده مهم قوي نعرف ايه هي الازمه، ايه هي اللي مش ازمه، وامتى الكف ما تبقاش ازمه، وامتى الديسنيا ما تبقاش ازمه، وامتى الويزس ما يبقاش ازمه. دكتور احمد ابو نجله شرح جزء كبير قوي من الجزء الكف اللي هي مش ازمه. انا بقى هتكلم عن هجاوب الخمس اسئله دول كده بسرعه ان شاء الله عشان ما اطولش على حضراتكم. زي ما حضراتكم عارفين الازمه defined according to GINA guidelines انها heterogeneous disease characterized by chronic airway inflammation with history of respiratory symptoms mainly wheezes وcough وchest tightness وshortness of breath. وطبعا الفاريابيليتي اوف ذا symptoms مهمه اوفر تايم، ومعاها chronic air flow limitation. في كتير قوي من الشست ديسيزز بتعمل ويزس وديسنيا وشست تايتنس، فعشان كده ممكن تتلخبط وتبقى اوفر دايجنوزد على يعني او ميس دايجنوزد على انها ازمه. طيب الدايجنوزس في ازمه، هل عندي جولد ستاندرد للدايجنوزس؟ ما عنديش جولد ستاندرد للدايجنوزس. الازمه ده مالتي فاكتوريال ديسيز، في جين انفايرمنت انتر اكشن، لكن عندي حاجات بتسبورت الدايجنوزس. اهمها طبعا السبايومتري، يبقى عندي اوبستراكشن ويكون في ريفرسبيليتي اكتر من 12% بريدكتد في التشينج في الاف اي 1 او 200 ملي ابسوليوت فاليو، يبقى ممكن اكونفيرم ده بوزيتيف ميثاكولين تشالنج تيست او بروفوكيشن تيست. وكمان البيج فلو فاريابيليتي بالبيج فلو ميتر. دي حاجات ممكن تسبورت الدايجنوستس طبعا مع التيبيكال هيستوري والسيمبتومز. طيب امتى اراجع نفسي بقى لو ما لقيتش العيان بياخد جود ريسبونس؟ الازمه زي ما حضراتكم عارفين في فيري جود ريسبونس للبرونكو دايليتور والكورتيكوستيرويد. طب لو العيان مش بيرسبوند، هل اعلى بالدوز بتاعه البرونكو دايليتور وبتاع الاستيرويد؟ لا، لازم اريفايز ماي سيلف، بالذات لو البيشنت ادرنت التريتمنت بياخدها ريجولارلي والكومبلاينس بتاعه كويس. لو انا اكسكلودنج السيفير ازمه والديفيكالت تو تريت ازمه، اكسكلودنج الكوموربيديتيز او تريتنج الكوموربيديتيز، يبقى هنا لا، او العيان ما بيتحسنش، لازم اقول هي دي ازمه ولا مش ازمه. هو مش كل الويزس بيبقى ازمه. طب ايه بقى اللي يخليني افكر ان دي مش ازمه؟ في بعض الفيتشرز كده مهمه قوي ان انا اراجع فيها نفسي ان دي ممكن ما تبقاش ازمه. لو السيمتوم ايرلي قوي في الانفانسي او في النيونيتال بيريود، لو لقيت معاها فيها فيدنج ابنورماليتيز او فوميتنج، لو كان عندي كرونيك سابريشن زي ما دكتور احمد قال، لو التشايلد عنده فيلير تو ثرايف، عندي بعض كلابنج كاردياك ميرمرز، يبقى لا، لازم اراجع نفسي دي ممكن تبقى حاجه كاردياك. لو عندي نيورو ديفلوبمنتال ديس اوردر، لو في بعض الحاجات سايكولوجيكال زي الهابت كاف اللي قال عليها الدكتور احمد، فدي حاجات تخليني افكر ان دي مش ازمه. والحاجات اللي في البيدياتريك اللي مش ازمه كتير بقى، فايرال انفكشن، كونجنتال انوماليز اتقالت كتير في المحاضره في السيشن الاولانيه زي تراكيوماليشيا والبلمونري ارتري سلينك وبعض الفاسكولار انوماليز والبرايمري سيريال ديسكاينيزيا وحاجات كتيره قوي هنتكلم عليها بالراحه. يبقى السودو ازمه، عشان اقول دي سودو ازمه محتاجه اقول الكف امتى ما تبقاش ازمه، والويزس امتى ما يبقاش ازمه، والديسنيا امتى ما يبقاش ازمه. دكتور احمد لخص لي حاجات كتيره في الكف انا هجري فيها، بس الكف عاده ممكن تبقى موجوده في الازمه ومش موجوده في الازمه، لكن لو هي موجوده مش معاها ويزس صعب قوي ان انا اشخص ازمه او بيزس في الكف من غير ويزس، حتى ساعات بيطلقوا عليها كف فاريانت ازمه. فمهم قوي وجود الويزس للدايجنوزس اوف ازمه.
لكن الجينا جايد لاينز قالت ان ممكن الكاف تبقى دايجنوستيك للازمه لو كانت موجوده ان ابسنس اوف فيرال ريسبيراتوري تراكت انفكشن، لو كانت تريجرد بالاكسرسايز، لو كانت نوكتورنال كاف. السيستيك فايبروزس من الحاجات اللي بتعمل ويزس وبتعمل كف وممكن تتلخبط مع الازمه، لكن هي ممكن يبقى فيها مال ابزوربشن بس ممكن ما يبقاش موجود، فساعتها الدايجنوزس برضه ممكن تبقى ميس دايجنوز على انها ازمه. الايدج تملي بتبقى فيري ايرلي الايج في اليونيتال بيريود، وهي سببها طبعا الميوتيشن في السيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتور ريجوليتور جين، وده بيأثر على الكلورايد ترانسبورت في الكلورايد تشانلز، وبنشخصه بالسويت كلورايد تيست. وهو بيبقى دايجنوستيك في الحقيقه لو اكتر من 60 دايجنوستيك، 40 ل 60 بنعمل جينيتك ستادي لانه بيسجست، اقل من 30 ده بيكسكلود سيستيك فايبروزس. بس بسجست امتى؟ لو لقيت ويت كف اللي هي فيها برودكشن لان ده عنده سكريشنز كتيره، لو لقيت ريكارنت شيست انفكشن، لو في كلابنج من الانفكشن، لو لقيت اسوشيتد مع ساينسايتس او مال ابزوربشن، ده بيسجست الدايجنوز. طبعا علاجها فيزيوثيرابي وكليرنس للسكريشنز وحاجات اللي هي الانتي بايوتيك والميكوليتيك. البرايمري سيليا ديسكاينيز اتكلم عليها الدكتور احمد بيه، مش هطول فيها برضو. الكاركترستيك فايندنج معاها اللي معاها تايتس ميديا وساينوسايتس، لو لقيت معاها اسوشيتد في 70 ل 100 تقريبا 70 ل 100% من الحالات بيبقى معاهم ساينوسايتس، كرونيك ساينوسايتس وتايتس ميديا، وبرضه كلابنج من الانفكشن ممكن الاقي ديكستروكارديا او سايتس انفيرسس توتاليز اللي بنسميها كارتاجنر سندروم. طبعا بتتشخص باكزامينيشن للسيليا بالالكترون مايكروسكوبي، بشوف السيليا ستراكشر لان هي في ابنورماليتيز في السيليا ستراكشر، وممكن كمان اديتكت اشوف السيليا موفمنت باللايت مايكروسكوبي. التراكيوماليشيا اتكلمنا عليها الصبح في المحاضره بتاع الايروي ابنورماليتيز، زي ما حضراتكم شايفين هنا التراكيه ماليشيك، وده بيبقى فيه ديفكت في الانتجريتي بتاع الكارتلج بتاع التراكيه والمين برونكاي، وبيبقى معاها كوف ويزز ومونوفونيك ويز، ده بيكاركترايز اللارج ايروي اوبستراكشن، واهم ما يميزها انها بتمبروف وقت السليب، لكن بتزيد مع الاكزهاليشن، وده اللي بيعمل الكف. يعني هو سبب التراكيوماليشيا او سبب الكف تراكيوماليشيا ان مع الستريننج او مع الاكزهاليشن بيبدا يحصل انكريز في الانتراسوراسيك بريشر ويعمل كولابس للتراكيه او المين برونكاي. وطبعا برضو الميكانيزم الثانيه ان الكولابس ده بيعمل اكيوميليشن كونسنتريشن، وبالتالي ده بيرتد الكف عند الشرط. علاجها ان انا ممكن اعمل حاجه اسمها اورتوبيكسي، اثبت الاورطه في الاسترنم فاقلل شويه من الكومبريشن بتاعه على التراكيه. وبرده اهم ما يميزها انها بتورس مع البيتا 2 اجونست، يعني لو اديت الطفل بيتا 2 اجونست بالعكس بيسوق لانها بتعمل سموث ماسل ريلاكسيشن، وبالتالي بتزود الماليشيا بتاعه الايرويز. الهابل كاف سندروم ده حاجه مميزه قوي، الطفل ده اول ما بيخش العياده بيبقى كاركترستيك لينا كلنا، كحته بتبقى مزعجه وعمال يكح كحه كده ورا بعضيها سريعه في وقت قصير قوي، والكحه دي بتروح لو وقت النوم بتبقى كاركترستيك قوي. يعني اسال مامه الولد وهو نايم بيكح تقول لا، لو عملنا له ديستراكشن وقعدنا نتكلم معاه ونهزر معاه بتاع الكحه دي بتروح، فده كاركترستيك قوي لينا. علاجها بتبقى سايكوثيرابي وسجشن ثيرابي، بس برضو قبل ما اقول الريلاتيف او البيرنت اوف ذا تشايلد ان دي سايكولوجيكال احاول امهد لهم بالراحه واحاول اكسكلود الكومن كوزز للكف. الجاسترواسوفيجيال ريفلكس هو كوموربيد للازمه، لكن برضه مش عارفين هل الريفلكس هو اللي بيعمل الكف ولا الستابيليتي اوف ذا كف هي اللي عملت الريفلكس اللي هي نظريه البيضه ولا الفرخه. لكن الريفلكس من الحاجات الكومن كوزز اوف كرونيك كف سواء في التشيلدرن او في الادلت، حتى نيجي نقول للبيرنت هنديله حاجه للبي بي اي او حاجه للريفلكس، لا ده لسه صغير ازاي ياخد حاجه كده، لا الريفلكس از كومن ان ذا تشيلدرن. فمهم قوي لو انا عندي كرونيك نوكتورنال كف ان انا اسجست ريفلكس في البيدياتريك ايج جروب. وبرده ممكن يبقى اسوشيتد طبعا مع الكوفي يبقى عندي ويزز، وكاركترستيك ليها برده انها بتزيد بعد الميلز او وقت اول ايرلي ان ذا نايت اول ما ينام ويبقى في السوباين بوزيشن. برضه من الحاجات الكومن كوزز للكف اللي هي البوست نيزل دريب او بيسموها ابر اير واي كف سندروم، ودي مهمه قوي عندنا. احنا عندنا الساينوسايتس والالرجيك راينايتس من الكومن ديس اوردرز سواء في التشيلدرن ولا في الادلت، والثيوريز بتاعت الكف الابر اير واي ديسفانكشن سندروم سببها البوست نيزل دريب عاوز يكلير السكريشن او كرونيك اير واي انفلاميشن من السكريشن لازق على الاير ويز، او حتى سنسوري نيورال هايبر سنسيتيفيتي، ده هايبر ستيميوليشن للاير ويز في العيانين اللي عندهم الرجيك كومبوننت. برضو اهم ما يميزها انها بتبقى ان ذا ايرلي بارت اوف ذا نايت او ان ذا ايرلي مورنينج، اول ما يصحى كل السكريشن الاكيوميليتد بالليل اللي نازله من مناخيره على صدره بيحاول الصبح يقعد يكح فيها، فاهم ما يميزها انها اول ما يصحى الصبح التشايلد تبقى الكحه عنده زياده قوي، ومعها الرجيك راينايتس فيتشرز بيبقى في عطس وبيقعد يحك بايديه في مناخيره زي ما دكتور ميسه لسه كانت بتقول النوز الحاجه الوحيده من الريسبيراتوري تراكت اللي ممكن نمسكها بايدينا، فتملي بيبقى اسوشيتد معاها فيتشرز اوف الرجيك راينايتس.
طيب خلصنا الكف. الويزز زي ما حضراتكم عارفين ان الويزز ده من الكومن كوزز، من الكومن سيمتوم في الازمه، لكن برضه الموست فريكوينت كوز للويزنج هو البرونكيولار ديسيزز والازمه نفسها. لكن عندي ديسيزز كتيره ممكن تعمل ويزز ما تكونش ازمه. اسباب الويزز هي حاجه ستراكشر، حاجه في الاير ويز نفسها او في الاناتومي، او حاجه فانكشن. الستراكشرز كلها تقريبا اتقالت الصبح: الفاسكولار انوماليز وتراكيوماليشيا، تراكيال ستينوزز وكارديوميجالي والتيومرز السيموما مثلا. الفانكشنال حاجات عدينا عليها كلها: جاستروسوفيجيال ريفلكس وسيستيك فايبروزس وفورين بادي انهاليشن وفوكال كورد ديسفانكشن. عملوا قبل كده فينوتايبنج للويزنج. كان الهدف من الفينوتايبنج ان انا اعرف امتى التشايلد هيديفلوب ازمه، لان ده سؤال بنتساله. بيجي لنا الاطفال يقول لي: طب لما يكبر هو كده عنده حساسيه ولا هتروح لما هيكبر؟ فالفينوتايبنج كان الهدف منه ان انا ابريدكت مين التشايلد اللي هو بيزيق دلوقتي وهو صغير لما هيكبر هيبقى فعلا عنده ازمه، بيرسيستنت ازمه. فقسموه الاول في 1995 قالوا هنقسمه ترانزيت ويزنج وبيرسيستنت وليت اونست. بعد كده الاي ار اس في 2008 عملت تاسك فورس كان احسن وكان انفورماتيف اكتر. قسموه الابيسوديك فايرال ويزنج ومالتيبل تريجر ويزنج. وبصراحه كان الابيسوديك فايرال ويزنج دول هم دول المجموعه اللي ممكن تخف لما بيكبر، لان هو بيويز ديو تو فايرال انفكشن. لكن المالتيبل تريجر ويزنج دول هم مين اللي بيديفلوب ازمه لما يكبروا، لان ده الويزز بيجي اكسبوجر للتريجر. وزي ما حضراتكم عارفين ان الازمه التريجر اكسبوجر ده مهم قوي او كومبوننت مهم فيها. ودي كانت ستادي برضو اتعملت، لقوا ان ال 20% من التشيلدرن في السنه الاولانيه بيزيقوا، 33% عند 3 سنين بيبقوا بيزيقوا، 50% عند 6 سنين، لكن 85% من الترانزيانت ويزر اللي هم اللي بيجي لهم ابيسوديك فايرال ويزنج دول بيبقوا ترانزيانت ويزرز وبيخفوا، لكن 15% اللي هم بيبقى عندهم بيرسيستنت ويزنج وبيديفلوب ازمه. وده برضو حاجه اسمها ازمه بريدكتيف اندكس. ده الطفل اللي بيزيق بنشوف الاندكس ده فيه عشان نشوف مين اللي هيديفلوب ازمه بعد كده لما يكبر. كان الاول عاملينه ماينور وميجر كرايتيريا، بعد كده حطوا حاجه اسمها موديفايد ازمه بريدكتيف اندكس، ضافوا ليه الفريكونسي بتاع الويزنج ابيسودز في السنه الاديشن للكرايتيريا. فقالوا لو الطفل بيجيله 4 او اكتر ويزنج ابيسود في السنه زائد واحده ميجر كرايتيريا اللي هي فيزيشن دايجنوزس اوف اتوبيك ديرماتايتس ات ايج 2 او 3، او في دايجنوزس اوف ازمه في البيرنت، لو واحده من دول مع فريكوينت ويزنج اكتر من 4 مرات في السنه يبقى ده هيديفلوب ازمه بنسبه 65%. لو كانت واحد الفريكوينت ويزنج مع 2 من الماينور اللي هم عباره عن الرجيك راينايتس او ويزز ابارت فروم الفيرال انفكشن او ايزينوفيليا اكتر من 4%، برضه يبقى ده هيديفلوب ازمه بنسبه 65%. طب لو نيجاتيف الاندكس ده يبقى 95% العيان ده مش هيديفلوب ازمه لما يكبر. من اهم الاسباب في الاطفال زي ما اتفقنا للويزز الازمه. طب اللي نون ازمه برونكيولايتس اوبليترال ديو تو فيرال انفكشن، على راسهم الادينو فيروس والريسبيراتوري سينسيتيال فيروس. واهم ما يميزها الموزايك بارينكيما في السي تي، بيبقى في جراوند جلاس مع اير تراك وبنشخصها من دي كاركترستيك اتش ار سي تي بيكتشر ومش بيحتاج بايوبسي. تاني سبب مهم قوي للويزز سواء في الاطفال ولا الكبار هو الفوكال كورد ديسفانكشن. ده بيبقى فيه ابنورمال ادكشن في الفوكال كورد وقت الانسبيريشن، وبيبقى معاها فلاتنج في الانسبيراتوري لمب في الفلو فوليوم لوب زي ما حضراتكم شايفين، وده بيدونيت فاريبل اكسترا ثوراسيك ابر اير واي اوبستراكشن. بشخصها الانسبيرومتري فيها دايجنوستيك، وطبعا البرونكوسكوبي او الانجوسكوبي لو لقيت وقت الانسبيريشن الفوكال كورد قافله زي ما هي قافله كده، وقت الاكسبيريشن فاتحه، ده بارادوكسيكال موفمنت للفوكال كورد. المفروض الفوكال كورد بتفتح وقت الانسبيريشن وتقفل وقت الاكسبيريشن. انواعه يا اما يبقى سبونتينيوس بيحصل لوحده، ده مين بيبقى سايكولوجيكال، او اكسرسايز انديوز او اريتنت تريجر زي الجيرد او الاسبيريشن او كده ممكن يعمل فوكال كورد سبات. اسسبكت امتى؟ لو مفيش عندي ريسبونس للازمه ثيرابي، فده مهم قوي ان انا لا اسسبكت فوكال كورد ديسفانكشن. الدايجنوز زي ما اتفقنا يا اما سبايرومتري او لارنجوسكوبي او برونكوسكوبي، وعلاجها برضه سبيتش ثيرابي لو هي نتيجه لو هي سايكوجينيك او نعمل سايكوثيرابي، او لو كانت هي نتيجه الاكسرسايز افويد اكسرسايز. البارشال ايرواي اوبستراكشن اهم سبب فيها هو الفورين بادي، ده كومن سيناريو بنشوفه كتير قوي في الاطفال. ده مثلا طفل كان شرقان في رز، ده كان عنده 9 شهور مامته بتاكله، وده واحد عضمايه وده كسب معرفش خاتم بلاستيك في كيس شيبسي حطه في بقه وبلعه. فالفورين بادي انهاليشن مهم ان انا افرقه عن الميوكس بلاجنج بتاع الازمه، لان الفورين بادي انهاليشن هيبقى لوكالايزد بيرسيستنت ويز، لكن الميوكس بلاجنج ده ممكن يبقى يتشينج اكوردنج لو العين كح الميوكس بلاج تتحرك او يكسبكتوريت السكريشن، فبيبقى تشينجبل بتاع الميوكس بلاج. ده مثلا طفل اهو كان شرقان في السودانيه، دي الاكس راي بتاعته،
كان الاكس راي تقريبا شبه مش واضح فيها حاجه قوي، وادي حبه سوداني واقفه في التراكيه immediately تحت الفوكال كورد، ده كان جايب سترايدر والسوداني يعني قافله عامله تقريبا بارشل اوكلوجن للابر بارت بتاع التراكيه. ممكن 2 minutes. طلعناها احنا هنا بالالكتروكوتال بالدورميا سوري باسكت عشان ما اطولش على حضراتكم، انا هجري الفيديو شويه. اهي عديناها من الفوكال كورد، وهي ديت بعد ما طلعت. دي برضو واحده ثانيه شايفين حضراتكم الاكس راي فيها هايبر انفليشن على الرايت سايد وعامله شيفت الميدياستاينم للاوبوزيت سايد، وبرضو دي البنت دي كانت جايه بكوف وويزز، ولما بصينا بالبرونكوسكوب لقينا في لبايه قافله الرايت مين برونكس وبرضو عامله فالف لايك اوبستراكشن. وبرضو طلعناها بالدورميا باسكت، وهي اللبايه دي بقى بنت ثانيه كان عندها كوف وويزز، وزي ما حضراتكم شايفين في شويه لوس اوف فوليوم على الليفت سايد كده، بالذات الليفت لور لوب. لما دخلنا لقينا في ميوكاس بلاد موجوده في البيزل سيجمنت بتاع الليفت لور لوب، وكلهم طبعا جايين بويزز. هل هم ازمه ولا لا؟ طبعا الاثنين الاولانيين مش ازمه، لكن الثانيه دي كان عندها ازمه لايك سيمبتوم. زي ما حضراتكم شايفين لما دخلنا في ميوكاس بلاد اهي قافله اللور لوب البيزل سيجمنت. برضو دي طلعناها بالكرايو. دي كنا بنحاول نثبت فيها ان هي الرجيك برونكو بالمونري اسبرجيلوزس، بس لحد دلوقتي السي بي سي ايزونوفيليا مفيش، الاي جي اي قليل، فمش عارفين دي ازمه وده ميوكاس انفكشن في الاير ويز بصراحه، ولا دي الرجيك برونكو بالمونري اسبرجيلوزس. حتى بعتنا التيشو اللي احنا طلعناه ده فور هيستوباثولوجي ما طلعش الفانجل ستين نيجاتيف والبي اس ستين نيجاتيف، ومفيش حاجه لحد دلوقتي تقول ان دي الرجيك برونكو بالمونري اسبرجيلوزس، فممكن تبقى ازمه وده ميوكاس بلاكشن او انفكشن في الاير ويز. الكاردياك ويز طبعا ده لو انا عندي بالمونري ارتري دايليتيشن او ليفت اتريال انلارجمنت هيكمبريس الاير ويز وبرده يعمل لنا ويزز. الكونجينيتال انوماليز خلاص هعديها اتكلموا عليها الصبح دكتور ايلين على التراكيوستوفيجيال فيستولا والفاسكولار انوماليز. الديسنيا عندي حاجتين بس هم اللي فاضيين، الهايبر فنتيليشن او الانكزايتي، ودي باهم ما يميزها ان السبايرومتري بيبقى نورمال، ما عنديش حاجه في السبايرومتري على عكس الازمه، ولو عملت اي بي جي بلاقي البي سي او 2 قليل لان العيان عمال بهايبر فنتيليت وبينهج، والبي اتش بتبقى الكالوتيك. الاكسرسايز انديوزد ديسنيا دي مختلفه عن الاكسرسايز انديوزد برونكوسبازم اللي بيحصل مع البرونكيال ازمه، هنا دي انتيتي مختلفه. اهم سبب ليها بيبقى فيسيولوجيكال او كاردياك دي كونديشننج مع الاكسرسايز، لكن ليها اسباب ثانيه ممكن تعملها زي الفوكال كورد ديسفانكشن او الاكسرسايز انديوزد لارينجوماليشيا او الاكسرسايز انديوزد هايبر فنتيليشن. بنشخصها ان احنا العيان هو بيجي يقول لي انا لما بعمل اكسرسايز بنهى، فبميمك الاكسرسايز بطلعه على تريدمنت واشوفه فعلا هينهج ولا لا، ولو نهج اعمل سبايرومتري، لو نورمال تبقى هي الانتيتي بتاعه الاكسرسايز انديوزد ديسنيا اللي هي فيسيولوجيكال انتيتي بعيده عن الاكسرسايز انديوزد برونكو كونستريكشن اللي بيحصل مع حالات البرونكيال ازمه. In conclusion, asthma is a common cause of various respiratory symptoms. All that wheezes, cough, and dyspnea is not asthma. Clinician must maintain a high index of suspicion for diseases that mimic asthma, particularly the patient when the patient presents atypically or fails to respond to therapy. There is no substitute for a good clinical evaluation to our patient. Appropriate diagnostic tests include spirometry, flexible bronchoscopy, and treatment exercise testing can generally result in appropriate diagnosis and more specific treatment. شكرا.